السلام عليكم. فيديو جديد puisque ان عندي السلعة هكا، donc راه غنصور لكم روتين، ولكن الصراحة انا ما غنديرش معكم كاع داكشي اللي كندير في الروتينات، فقط غنكتفي في هذا الفيديو نصور لكم السلعة اللي مجبوده، مثلا بحال هاد التريكويات، بحال شي كيطمات. المهم هادشي اللي غنوريكم في هذا الفيديو، لان صافي ولفتوا معايا الروتينات ديالي، شنو كندير فيهم وشنو كنحيد وشنو كنخلي. ما نطولش عليكم. نخرج السلعة، نشوف عندي شي تشطاب ولا غنسيق، مازال ما عرفت شنو غندير، ونرجع لكم باش نصور لكم السلعة اللي كاينه مجبوده. اول حاجة غادي نجمع هاد التريكويات هادو صراحة شي حاجة bonne affaire، qualité par rapport prix، راه كيلبسوا حتى 6 سنين. نوريكم المانكان لابساهم، ولكن راه هذا يلبس 6 سنين لان كيتيرا فاش كيخشي الوليد يدو، راه كيتيرا الصف ديالو كتيرا. وكي قلت لكم qualité زوينة par rapport prix. وراه déjà عندي quantité من غير هذه، غير انا ما كنكثرش بزاف في هاد القنيت على حسب ال chargeur باش ما كنبقاش نطيح السلعة. بغيت نوريكم حتى هاد الطابليه هذه الكوزينة، شي حاجة اللي خطيرة، كاينين ديزاينات كثارين، هو انا ما عنديش disponible في المحل، هادو كتخدمهم السيدة الصديقة ديالي، اللي بغات شي حاجة تكونتاكتيني، يا اما نجيبهم لا انا لعندي هنا المحل، ولا نعطيها الرقم التواصل مع الخياطة اللي كتصايبهم. كاينه حتى هاد الكتمه هادي، qualité ديال الثوب ديالها واعر، راه عندها القب، فيها شي 4 د اللوينات، انا نوريهم لكم. ها نتوما فيها هاد القهوي هادي، فيها كذلك الاحمر والخضر. اخر حاجة نوريكم هي هاد اللايه هادي، راه دابا باقيين فيها 2 حبات، باقا هادي وباقا واحدة اخرى، وراني دخلتها شي 3 د المرات، وان شاء الله راه غادي تدخل ان شاء الله في ايام القليلة، ان شاء الله غادي تدخل. هاد اللون نوريكم اللون الاخر باش نسالي معكم la vidéo ونقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله.